لازم ناخد بالنا لو كان عندنا طفل عنده شخير مستمر في الليل، عنده افرازات في الانف، وخاصه لو كانت افرازات كريهه، فاتح فمه باستمرار وبياخد نفسه دايما من الفم، متقطع في النوم، عنده هالات سوداء او سواد تحت العين، عدم تركيز في الدراسه بتاعته، فاحتمال كبير جدا الولد ده يكون بيعاني من اللحميه، ولازم يتعرض على طبيب الانف والاذن، بحيث ان ممكن يحتاج ان احنا نعمل اشاعه على جانب الوجه بحيث ياكد التشخيص، ومن خلالها يبدا العلاج على حسب درجه اللحميه الموجوده.